السلام عليكم ومرحبا بكم. الفيديو ديال اليوم إن شاء الله غيكون خاص بالبيت ديال الخزين أو البانتري. كيف ما عارفين كنت وريتكم في فيديو سابق أن كان عندي أنا واحد البيت صغير في الدار، وكان عموما هذاك البيت كيجمع غير الباجاج، كيجمع غير الحاجات اللي ما كنستعملوهاش اللي ما كنحتاجوهاش كتمشي لتما. فواحد النهار خملت هذاك البيت وجمعت فيه المسائل ديال الكوزينة اللي هي المواد ديال الطعام اللي طبعًا كتكون مسدودة، وأيضًا الطناجر، الكيسان، الطباسل، داكشي ديال الكوزينة اللي زايد اللي ما كنحتاجوش كل نهار، فجمعتو فيه. وكانت هذه هي الخطوة الأولى، وكنت قُلت لكم إن شاء الله فيما بعد غنحاول أنني نبدّل هاد لي زيتاجير هادو، لأنهم كيف ما كتشوفوا ماشي فحال فحال، وأيضًا ماشي pratique بزاف، يعني بزاف ديال space أو المكان ضايع، يعني ما مستغلش. فاليوم إن شاء الله غنديكم معايا لإيكيا. كيف ما كتشوفوا هنايا خدينا واحد السيستم عندهم هما ديال الخشب. ممكن أنت تعملو custom، يعني ممكن تعملو كبير أو صغير على حسب l'espace اللي عندك في الدار ولا حسب البيت اللي عندك. إن شاء الله غنحاول نخلي لكم الأثمنة ديال هاد الشي اللي خديت في آخر الفيديو. حنا تقضينا داك الشي اللي خاصنا والحمد لله تساع في الطونوبيل، يعني ماشي شي حاجة طويلة بزاف اللي تحتاج أنكم مثلًا يعني تكريو طونوبيلة ولا فان ولا شي حاجة باش تجيبوها للدار. كيف ما شفتوا أنا ملي تسخرنا ورجعنا للدار كانت تقريبًا 10 ديال الليل، واخا هكداك ما عكستش، ونوضت خويت هداك البيت كامل، حيدت منو المسائل كاملة، وسبحان الله تخلعت من الكمية الهائلة ديال الأشياء اللي كنجمع. كنشريو يعني هاد الشي ماشي غير أنا، الناس كاملين اللي كيعجبهم الطبخ والمسائل ديال المطبخ. النهار اللي كنخملو ولا النهار اللي نحتاجو نرحلو ولا شي حاجة كنتصدمو بالكمية الهائلة ديال الأشياء اللي شرينا. المهم أنا ما عكستش هاديك الليلة، نضت وخملت هداك البيت، خرجتو كلّو ديتو للصالة وأيضًا للمطبخ كيف ما كتشوفوا هنايا. كنا بدينا كنمونطيو لأنه هداك السيستم هذا ديال الخشب ساهل بزاف، أي واحد ممكن يمونطيه، ولكن فيه شوية ديال الصداع، فقُلنا حتى الصباح إن شاء الله ونكمّلو. كيف ما شفتوا هنايا فتحنا الخشب وكنا بدينا كنمونطيو. وكيف ما قُلت هاد السيستم هذا أي واحد ممكن يصاوبه في الدار، يعني بوحديتو، ماشي ضروري يكون عنده خبرة في المسائل ديال البريكولاج، ساهل بزاف، ما كيحتاج لا طورنوفيس لا حتى شي حاجة. يعني غير واحد الحديدة صغيرة كتدخلوها في هادوك التقيبات اللي كيكونوا اللور وكتتكيو على هاديك الخشبة وصافي كتدخل. كيف ما كتشوفوا هنايا أنا استعملت هذيك محضرات الطعام باش نقيس شحال ديال ليسباس خصني يبقى لتحت، لأنكم ممكن ديروا هداك ليسباس ما بين خشبة وخشبة كبير أو صغير على حسب الاحتياجات ديالكم. المهم كيف ما قلت لكم أنا هنايا في الليل كنا بدينا، ولكن من بعد قلنا الصداع بزاف على الجيران غنخليوه حتى للصباح. فكيف ما كتشوفوا هنايا هذيك الحديدة كتوضعها في المكان اللي بغيتي، ومن بعد كتدخل هذيك الخشبة الفوق كتك عليها كتدخل مزيان. هنايا غير جربت يعني شُفت كيفاش غنعمل هاد الrangement هذا، ولكن من بعد خرّجت كلشي لأن عندي أنا 2 من هاد هاد السيستم هذا، السيستم ديال الrangement. عندي 2، وحدة غنعملها هكدا في الداخل، وحدة غنعملها هكدا في الجنب بحال غتشوفوا فيما بعد. وهذا هو الصباح ديال اليوم التالي. كيف ما شفتوا واحد الروينة، عمري ما عقلت على داري كانت مرونة بحال هكدا، ولكن يعني كيوقع ملي كنصبغوا ولا كنبغيو نعملوا شي تغيير كبير في الدار كتوقع روينة بحال هكدا، فماشي مشكل. غنحاول نجمع شوية البيت ديال الصالة ديال الكلاص، غنفطروا وإن شاء الله نتلاقاو فيما بعد باش نوريكم النتيجة النهائية ديال هاد البانتري.
كانت هذه هي النتيجة من بعد ما وضعنا الخشب كامل في هذاك البيت. نتوما طبعًا تعدلوا المساحة ما بين الخشبة والخشبة على حسب الاحتياجات ديالكم كيف ما قُلت لكم. أنا دابا جمعت كلشي كيف ما كتشوفوا هنايا، كتهز واحد الكم هائل من الأواني ديال الطبخ، من أي حاجة ممكن تصوروها هزّها هاد البيت هذا. غنحاول دابا نوريكم بشوية بشوية أشنو جمعت فيه. كيف ما كتشوفوا هنايا كاينين جوج، وحدة كيف ما قلت لكم في لو فون، وحدة في الجنب. هنايا في هاد البانيي هذا أو هاد الشبكة هادي عملت المسائل ديال التنظيف، هاذيك اللي كنجفف بحال الجفاف ديال الأرض. هنا ما باينش ولكن لداخل عملت البروقة ديال القهوة، الفراقات ديال الحلوى اللي ما كنحتاجهمش كل نهار، ولتحت أيضًا حتى هاد البلاصة هادي ما كتبانش عملت فيها لي مول ديال الحلوى ديالي كاملين، ودغيا يعني accessible دغيا كنجبدهم. وهنايا وضعت هاد الشي ديال كنستعملو كل نهار ولكن ما كنحتاجوش أنني نكون حدايا في الكوزينة، فحال الكوكوط، البورمة ديال الكسكسو، الطبيصلات الصغار، الكيسان اللي زايدين، هادشي كلّه وضعته تما. يعني كنحتاجو كل نهار ولكن ماشي يعني كل نهار كنحتاج حاجة مبدلة، فما كنخليش كل ما هكذا حسن ماشي كلشي يبقى في الكوزينة معرّم. هنايا وضعت الكيسان اللي زايدين، الطباس اللي زايدين، هاد الطابلة هادي الصغيرة، الطبوقة ديال الخبز، هاد اللعيبة هادي، هاد لي زيتاجير ديال الما، وضعت فيهم شوية ديال الما اللي زايد. أنا كنحتفظ بالما في الكوزينة ولكن هنا داك الشي اللي زايد عملتو تما. عملت أيضًا الخل واحد 2 قريعات ديال الزاج كانوا عندي، وأيضًا الماء زهر، ولتحت عملت لي بات، هادوك القراعي الكبار ديال لي بات، الfood processor أو محضرات الطعام. وكيف ما كتشوفوا من موراهم عملت لي مول ديال الحلوى. هاد الشبيكات هادو اللي كيدخلوا فحال هكدا عملت فيهم المناديل ديال المطبخ الورقية، وأيضًا هادوك اللي الفوق عملت فيهم المناديل ديال المطبخ ديال الثوب بحال اللي كتشوفوا هنايا. ممكن أيضًا تعملوا فيهم قراعي ديال الزاج، ممكن تعملوا فيهم بزاف ديال الحوايج. وهنايا هاد الجهة هادي اللي حدا الباب عملت فيها الconserve اللي كنحتاج، هادو اللي باينين لأن كيعجبني المنظر ديال هاد القرعي ديال الزاج، خليتهم هكذا باينين فحال ديكور زوين كيعطي واحد المنظر زوين. من موراهم عملت الفينو، السميدة، الدقيق الأبيض، الشوكولا، كلشي عملتو اللور. طبعًا هادو اللي اللور مسدودين يعني ماشي محلولين، وداك الشي اللي محلول عملتو في القراعي. عندي تما التوابل اللي زايدة. وهنا الفوق عملت هاداك الشي ديال السيليكون لي مول ديال الشوكولا وديال السيليكون وهاديك هاديك اللي كنطلقوا فوق من العجينة. وهنايا عملت القطاني يعني العدس، اللوبيا، المسائل هكذا اللي كنحتاجوها دائمًا يعني تبقى باينة. والمسائل اللي ما كنحتاجش دائمًا اللي عندي منها بزاف عملتهم هكذا اللور، ستفتهم فحال السيستم ديال لي ماغازان. يعني باش كتهز حاجة كتبان لك يعني الحاجة اللي عندي من أكتر من حاجة وحدة. وهادي الفوق درت فيهم القطعات ديال الحلوى، تما عملت الشوفان، الروز، البلبولة ديال الشعير، وهادو الفل الفوق أيضًا جمعت فيهم المسائل ديال الحلوى، فحال المدلك، القطعات الحلوى، المهم المسائل كاملة اللي ما كنحتاجهاش دائمًا. هنا لتحت خليته محلول كبير، عملت فيه القزعة، وعملت فيه واحد لي زيتاجير كيف ما شفتوا من قبل. وأيضًا هاد الشبكات كيف ما قُلت لكم إن شاء الله غنخلي لكم الأثمنة ديال كل شيء في آخر الفيديو. ولكن طبعًا الأثمنة ديال IKEA كتختلف من بلاد لبلاد، يعني في المغرب للأسف أثمنة زايدة بزاف على الأثمنة ديال أوروبا. وهذا هو البيت ديال الخزين من بعد ما جمعت فيه كل شيء، الحمد لله عجبني بزاف وهناني. ودابا كندخل تما الحاجة اللي كنحتاجها كنلقاها وعارفة فين كاينة، وكل شيء كيبان لي يعني كنوقف كيبان لي كل شيء. فالحمد لله هاد البروجي هذا ساليت منه وصافي وننتقلوا لشي حاجة جديدة في الدار. دائمًا البريكولاج عندنا في الدار ودائمًا يعني
هادشي طبيعي لكلشي. وبالنسبة للعشا، وجدت واحد العشاء سريع جدًا اللي هو ساندويتش ديال الطون، فايتة حضرته معكم، غنخلي لكم الرابط ديالو أسفل الفيديو إلا بغيتوه. وصافي كان هذا هو النهار ديالنا، يومين ماشي نهار. ونخليكم دابا نتلاقاو إن شاء الله في الفيديو القادم. السلام عليكم.